الخير والربح. كي راكم؟ هذا العجل بارك. جرو جرو. وصفها في الكراج. يا سلام يا سلام. وكان غادي نقلع الحزامه اختي ونديرها هنا وقيل، نديرها هاك وقيل. السخانه قتلتنا حنا، النوم ما كنتش تسمعوا، النور عندنا حنايا. يا حي اللي كيزيد اللي تيلي باغي يحبس لها باج ولدك. نور بلعي الباب بلعي. وين راكي؟ راني في الكراج. راني في الكراج راح نديرو اللايو اللي تلايمو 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 تلايمو. اليوم عزوزتي توري لي اللايو اللي حاجة نموت عليه نموت عليه نموت عليه. عاود رجعت ريم للوصفات والزعاقه والضحك كيما نعاودو نرجعو للمحتوى تاعنا. حنا ندورو ندورو فينا على سنة. اليوم الوصفة في كراج الزرقاء، والوصفه تضحك عزوجتي. الوصفة غادي ديرها تعطيني نديرها عزوجتي. نتوما قلتوا لي الخطرة اللي فاتت ريم كي دارت عزوجتي لايولي، قلتوا لي ريم ورينا لايولي. انا اصلا ما نعرفش نديره البنات، راح توريه لي عزوجتي. وجدوا المكونات السمعي جيبي هذه تاعي، هذه جبتها من داري وقضيت، جبت المصروف من داري وجيت. جيبي مطرق كيما هذا اختي. خاصك مطرق تاع لوح، لازم تاع لوح. تاع لوح اللي ما عندهاش مهرازه. لا هذاك تاع اللوح مهرازه ما تجي. خاصك واحد تاع لوح كيما هذا. ولا ما عندهمش غير بالمغرف. يا بالمغرف تخرج. درت خاطر انا بالمغرف. ها قالت لك الا ما عندكش ماده تقدري ديري بالمغرف. ما على باليش انا بلي نقدروا نديروا بالمغرف، بصح تعرف كي قالت لك بالمغرف الا ما عندكش مطرق كيما هذا بالمغرف. اي تاع كاين يدبروا كاش الاخرى تاع كراع تاع مايده، كاش حاجة هكا تاع مايده ماما. قالت لكم كراع تاع مايده. قالت لكم يا حسكم تقلعوا كراع. شوفي قلعي كراع تاع مايده، ولا راجلك كراعه رقاق كيما تاوعي، مانيش نتنمر على روحي، ولا تقدري تقلعي كراع راجلك تدوري. جيبي مطرق كيما هذا. شوفي شوفي الثوم عندك قسميها هاك، كاين هذا العرق اللي فيها لداخل، هادي قلعيه. هذا والله هذا ينقاش. شوفي هادوك نوريكم عزوجتي شا ورات لي دروك. هذا شوفي باش ما يتخسرلكش. صح عندك هذا العرق. وعندها كيفاش تقصيها الثومه ولا تقصيها كيما تبغي؟ شوفي ها هكا ما تقصيه صح. واه تصيبيه هنا في الوسط قلعيه كتوري لهم. صح دوك ندير هنا. شوفوا البنات اسمعوا، وعليكم السلام. الا راكي عزينا طيبي العشاء جيبي راس توم، لازم راس توم. نديروا المكونات ونبداو، بالك تبغوا طيبوا معايا ولا لايولي. هذه تاكلي معاها المفور، خضرة المفوره، وكاع تولي تغمسي هكا في اللايولي تاكل بنينه جدها بنينه. غادي تاكلي غير الخضرة المفوره. اليوم البرد واليوم النور عندنا صافي، غير كولي المفور اختي. l'estomac تاعك ما تضركش. جيبي la râpe اختي، مكون اساسي باش ترابي الصبري، قعدي كيما راكي هاك. جيبي 3 حبات بيض. اللي يبغي زوج، اللي ما تبغيش تكثر. حنا نبغوا بزاف ديروا، بصح طيبي غير بالصفار. هذاك الابيض يخليه قليه ياكله ولدك ولا راجلك اللي مهبلينك، قليه لهم وبالكمون وواحد يديروا تقيس فيهم هادو، هذاك الابيض تقيس فيه هذا وتقليه بال قلت لكم العرق تاع الثوم ما كان له تقيسيه، ديريه في الاخر. درتيه لي في الفول وحسبتها فوله وكليتها وقعدت نمضغ فيها وقلت الفول. لا لا هذوك 3 حبات كيما هكا. طاحت زوج حبات. كليت انا حبه صدتها كليتها مضغتهم وكان ما نحملهاش. لا انا كليت. جيبي الملح صح. هما ما هو خليني نوري لهم شوية كيفاش يديروا العرق. عزوزتي دازها كاع. لا لا باقي خير ربي. عزوزتي دازها كاع. باكوش تشوفوا قارعوا باش ديروا لايولي لايولي وديري المفور اليوم. ايوا غادي نوريكم كيفاش تنقية. صبره ما تنساش المسابقة. شوفي قالت لك قد بيتهم حنا دايرين راس تاع ريم نسيتي الفيلتر، ما درتهاش عمري ما درتش الفيلتر. جيبي راس تاع توم كيما راه راس complet، قشريه نقية ومن بعد ديري له هاك. شوفي قصيه على زوج، هذه الطريقة وراتها لي عزوجتي. قالت لك وراها العرق يا ودا، قالت لك هذا العرق قلعيه. شوفي هذا قالت لك يخسر لك لايولي تاعك، ها هو العرق. تعلمت ماما. عزوجتي راهي توريني كيفاش يديروا اللايولي. ايوا هارعو نزيدو واحد اخر. لازمك راس تاع توم، لازمك قرعه تاع الزيت تكون مبلعه ما تحليهاش اختي باش يساعدك. ها العرق راني شاطرة السيد، ياضره ياضره. هاك هاك نقلعوا العرق، ديري معاه الخضرة مفوره وكاع، جي على ما بنين البنات l'aïoli، انا نموت عليه. déjà غادي كي تذوقي، كي ديريها وتذوقيها هي تجي كيما ماشي كيما المايونيز، ça n'a rien à voir. هذه معروفين بها بزاف هنايا، الاوروبيين ياكلوها بزاف في المشطه مع الخضرة يتو مفوره، وما ياكلوا مفور بزاف، فهمتي؟ بصح اليوم راح نغضب في الصاله، ما نرقدش حدا قاضه خاطر ريحه الثوم ما نحكيلكش سيداتي. ها العرق كاع قلعته صافي. هذه الحبة قالت لك قسميها على زوج، قلعي العرق هنا صاي، هذه صاي، هذه صاي، هاي بقيت لي حبه هنا. ها راح تجيب البنك وتجي عزوجتي، راح اليوم توريه اليوم، يا ربي يخرج وما يحشمنيش. صحتك سلمك ايناس، سلمك. راني بالعصابه اختك. جيت بال pointe، كنت في الحمام، شنو نكذب؟ ايوا صاي هاني درت. ايوا وين راهي مولات الوصفة؟ رجعي نربيها دروك ولا نديرو عفسه واحدة اخرى ولا نبدا نرابي زعما؟ زوجتي راحت وخلاتني. المهم كي راكم؟ خلا لا صاي سوه غير استمتع بالمأكولات ياماك قبل ما يجيك بعض المحروقات واسمها هيجي هكا هذا. والو ضحكتك قلقتني. صح هذوك نبدلها كي نضحك. روحي للبسكلات ديري sport، راكي رايحة وتسمعني. صحتي مليح زين. هذا اول مرة نشوف. سلمك عمر، ربي يخليك حبيبتي. واش هذا l'aïoli؟ هذه جا كيما الصوص بيضة، ايوا وتجي بنتها غير بنة الثوم، وديري الخضرة، تفوري الخضرة، فوري بطاطا، لوبيا خضراء، جلبانه، زروديه اللي عندك، ولا طيبيهم في الماء. نرابيه ماما، رابي واه، نبدا نرابي بصغيره، واه حطهم هنا معليش فوق السربيته، واه ولا ديري كما بقيت ديرهم هنا هكا. هاني قلعت كاع العرق، تعلمت. هذا غير ال portable يدور لك، هذا ال portable يدور تخبيط تلقاي روحك عاجل، تطلعي المليون في رمشة عين، في رمشة عين صايب يا ريما، عين في السماء. لا لا ما خاصنيش المليون. رابي اختي رابي. كي كنت ندوخ يسمعني بابا؟ واه كي تسمعي بالطبع تما. حقرزيه. وكي ندير وهذا ما ترابيش معليش. هذاك من بعد باللوحه هكا كرازي هكا نخليه كاع واحد كرازي. هو سيتي بلي كنبدا كاس ولا ها بالتما هبلتيني. شوفوا هذاك اللي يبقى لكم التالي قالت لك خليه من بعد كرازي. واه بديك اللوحة هكا. بصح ولي دير بالمغرف ما تقدرش كرازيه. او بالمغرف ما تقدرش. معليش واه هذاك غير توم اللي يبغوا التوم ياكلوه. والعرق علاه ما درناهش؟ يقول لك قلعيه باش ما يتخسرلكش. ياه والله ما تخاف لا تتخسر بهذا اللي كاين في تاعي تاعي. لا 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 صاي كي تقلعي هذوك صاي. ها شتو قلت لكم العرق قلعيه parce que تخافي يتخسر لك سيداتي. شي كاينه مسابقة 3 رابحات، كل وحده تدي 2 ملايين. شروط partage برك، partage اللي عندها اعلى نسبه partage تفوز معنا. les commentaires جمجمولي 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 نزردكم وصفات. ماما دير لكم السفنج ان شاء الله. واه زوجتي راسي بالسفنج. لو كان كنا اليوم في الكراج هنا على ما نديرو السفنج ما نفطموش بكري، نرقدو بزاف في الحق. كي كنا كي زوجتها والله لا كي كنا كي زوجتها النهار الاول ماما كي عاقلة. نهار اللي جيت كنا النهار الاول شنو الاحساس تاعك؟ ما تخيليش يا هاي عبري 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 عبري. هذيك الامنية تاعي اللي كنت نحلم بها. هاو شفتو كنت نحلم بيا عزوجتي خلاص نصوركم. كنت نحلم بها هكا نشوف كنتي تتمشى قدامي ونشوف كنتي تدور بيا ونشوف كنتي. لا كي بغيتني كل يوم نتمشى قدامك تدخل وتخرج عليا ونبغي كنتي نمرض نصيبها، نبغي كنتي تفاجئني كيما غير فاجيتها عليا هاد الايامات راني. راني حاسه روحي راني نتمشى فوق هكا بين الهواء والسماء. حسيت طلعوا كبير. شتو؟ ها والله. بصح كنتي تنوضي نهار الاول كي جيت كنا كبيرة تاع كبيرة، كي جيت كنا جديدة كنتي تنوضي بكري الصباح، كنتي حاسبتني نوض بكري واقيلا. لا، ومين مين كنت نرقد في الصاله وكاع بحال هكا نوض صاير. لا لا والله كنتي حاسبتني نوض بكري. عاودي روحي نحكي لكم، حنا ما نوضوش بكري في دارنا، حنا كاع ما نوضوش بكري، كي انا كي عزوجتي كي دارنا كي كاع ما نوضوش بكري. هي مزيان جينا كيف كيف. واو ما كيش عاقلة نهار طيبتو فطور الصباح وكاع. هاو في طوعك بحالي. طيبوني الفطور. ما يديروش الفطور، انا تاني ما نفطرش الشيرات في دارنا، ما نفطروش نتعشوا direct، كاش فطور. ما نوضوش بكري. ايا طيبوا لي الفطور. ايا وليت نقول حوجي الصباح نايضه كاع دايخه، كنت براتي انا كاع ماشي غاية الزواج، نوض الصباح باش نفطر وكاع انا باين نقعد راكده. ايا وليت نوض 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 حتى واحد الخطرة اعترفت لي عزوجتي قالت لي يا ودي انا نبغى نرقد. قلت لها يا قولي والله انا تاني وعلاه تغمني روحك، قلت لها انا ما بغيتش كاع نفطر. هي مساكن كانوا يديروا لي الفطور وكانوا ها والله والله عادي. او جيت عندها هنا للدار قعدت عندها 15 يوم، اليوم من بعد رحت. حنا مين نسهروا في الليل ما نطيقوش نوضوا. هاو كون قعدتي في الباتيمات، هاو انا لو كان جيت عشت عندك هذيك ال chambre ونقعد عندك نقاقشك شوية. ان شاء الله نديروا باتيمات ونتراجعوا. ماشي غاية maison خير. ها خيتي كاش كاين والله والله la maison هاي والله. هاش بالكراج نصيبوه نطيبوه فيه. صحيح يكون عندك F4 كون نحب فيك عندك. ها والله نقاقشها شوية هنايا نهبلها، يهبلوها ولادي. ما عرفتش بغيت نقول. فكري. راني فكري. ربي يبارك يبارك فيك. وح يسر بيتي طاحت روحي هنا. طابليتي. وعليكم السلام. ايه قلت لك البارح من خرجتو نتوما في الليل تصليت الفجر رقدت. يا ما قدرتيش ترقدي؟ قعدت في بلاصتي بحال قلت كيما مالف هكا شوية تليفون وشوية ونرقد. هيا تجا بابا قال لي شحال راهي الساعة درك؟ لا هي في التليفون. شحال راهي الساعة؟ قال لي باقي ساعة و10 دقائق للفجر. ما تطيقيش، قال لي تصبري منا، قال لي داك التليفون يجيك ساهل هيا وتحطيه وترقدي، على ما تزيديش تقارعي للفجر. وهي زعما ما عندكش اجر عليها من ترقدي وتنوضي، je pense عندك عليها اكثر الاجر من ترقدي وتنوضي. ها بصح parce que تكسري النعاس صعيبة كي تنوضي لها الفجر. هيا قعدت خطره واحدة تا صليت الفجر. هذا التوم انا عاد الرابو كي راكي غاية اسمع وانتيا. اي ما وصلتلكش مديري القرعة تقبيها؟ واه قرعه هكا بالعالم خاصك تطقبيها هنايا باش هنايا هكا هنايا هنايا هذه هنايا ديروا ثقبه هنايا باش تبقى الزيت يسيل غير منا. يا ربي ما يحشمني شوية ان شاء الله ان شاء الله. هاوي لا حشمني ها واخدي يا واخدي عينكم الا ما خرجها عينكم. علامات الشيرات الله يخليها لك امين عزيزتي ربي يخليك. بزاف عليك ولا نزيدوك بقلاوه. بالتوفيق حبيبتي نتمنى لك كل التوفيق عزيزتي. وراهم البنات ها اللي رسلت لهم دراهمهم اليوم وراكم تاع اللي ربحوا معايا الشهر اللي فات. اليوم رسلت لهم كتبوهم اليوم؟ واه رسلت لهم عاد اليوم رسلوا لهم، رسلت لهم الساعة الروسية توا في البلاد. والله غير ما فرح كي يربحوا من البلاد. مساكين ما نبغيش كي ما تزعفوش مني les immigrés، بصح والله غير نفرح كي يربحوا معايا من البلاد. نحس كي شغل مساكين هكا نساعدهم. هنايا حتى ما تخدموش عندكم المعاونات. صح تقدري تشاركي اكيد، مانيش نقول لك هكا ما تشاركيش ولا نفرح لك ثاني parce que تستاهلي. صاي ما بقاش. هاي صاي. ها هو الثوم رابيته راس كامل. ديري غير هكا بهذيك اللوحة شوية كاش طرف شوية كبير ولا نمسح يدي. قرا نمسح يدي. هيا هكا هنا هيا تبعوا الدرس هكا. واه هاك قلت لك رابية وديري لها هاك تبعي الدرس. هذه الدرسه هذه كيما هكا تبغي. ايه نجيب لك حيه تفرغي فيها الابيض تاع البيض. ربي دوما محبتك تسلمك عمري، ربي يخليك. قيسوه بيض المسخه بحال غبرة، ما قيسوه الابيض. يا ونقلوه ولا؟ يا نغسلوه. قيسوه نقلوه ناكلوه بالكمون. شروط المسابقة partage عمري. ام اليقين ولا اليابين ولا اليتين، والله ماني نشوف غاية الاسم، شفت الالف واللام والنون في التالي. partage عمري، اللي عندها اعلى نسبه partage تربح معانا. كي يتفاهموا العزوج والكنه بليس يدخل للجنة. مرحبا به اختي، يدخل للجنة اختي، وعلاش ما يدخلش للجنة؟ يدخل. حنا كي رانا نشوفوا الشعب والناس راهم دايرين فوق الارض، بليس خاطيه اختي. علاه ما تبغوش الكنه والعزوج متفاهمين؟ تبري مليح كيما هكا. نعطي l'exemple. هيا ديري شوية ملح هكا، ما نزيد شوية عجبتني. دير صاي بزاف. قولي لي وين يدك من بعد. هاي شحال ندير الملح؟ شوفوا تبعوا الملح، ديري عينك يا ميزانك. ما نعرفش انا هاك ولا نزيد شوية؟ زيدي غير شوية. هاي صاي هكا الملح نزيد اخلط. واه دوكي هكا شوية. ديري دوك البيض. وراه وقفتي طالع نجبد البيض من القفه. بسم الله. هكا البياض هنايا. ايوا خلي غير الصفر. وكان تقطر لي البياض قطرة ولا معليش؟ يلا بحال كاع قطرة صغيرة ولا معليش. ها كيما هادي شو ما بغاتش تهول. هادي الزهر. حبه بيضة راه متعاونين عليها. صاي نديرهم كاع ثلاثة؟ واه كيما داك النهار. على باليش واش شفت لك شي. واه درت ثلاثة. واه زعما في رحبه نديرهم؟ واه في رحبه. ايوا تقدري ديري غير حبه، جربي في حبه، ما ديريش كاع راس توم. واه غير شوية. ديري العبار كيما انايا، ديري هكا راس توم والله ما تندمي عليها، surtout اللي يبغوا التوم ويبغوا حاجة حارة. يا اختي غنقارعوا رانا نتعاونوا على البيض. هاي ايوا هي دير. ها الزوجة ها نجبدو من القفه الحبة الثالثة. انا خاف غير سيرينا تروح نرجم عليه فوق انس ولا حوجي قلت لها. لا هو لو كان يشوف ما شافهاش الساعة. ربي دار راه روحها هكا على مسكين منا. وكان ماشي عندها. واه صاي ماشي عندها في la poussette ثاني هكا طويلة. واه تاعها تاع la poussette. واه هايا ونقول هكا كاع فيها. ها تاع la poussette هذيك. واه لوندو. هيا واش كي ندير نخلط هاك على جهة. شوفي دروك غادي نبداو نخلطو. هي الا تخلطي هاك خاصك تكملي هاك تاع la fin، الا تخلطي هاك خاصك تكملي هاك تاع la fin. قالت لك عزوجتي الا خلطي هاك وغلطتي ودرتي هاك راح الله يولي. واه يولي ما يولي يجري يولي. راح ندير هاك. بسم الله. بسم الله. هاي هاك ماما. ما ندوكش. لا دوري بالخف كيما تبغي انتيا ولا الاخر تاعك كيما دوري هكا شوية قد ما هي ومن بعد تبقاي ديري الزيت. بابا دوك يفرح. شوف اللايون يعجبه شي خي لايون كاع نبغوه. ما ياكلوش. ياكل واقي كمان يخدم نمشي ولا نهار. نسيت. مش على العشيرة تعجبني ضحكتك. الاثنين يخدم. ها خاصك اليدين اختي، انا يدي بدات تضرني. هيا بلا ديري والله تقول الشوافه تعمل السحور. دير هاي غادي نبداو. شوفوا يوطرو تاع الزيت. قولي لي ماما دير. شوفوا راهي تصير غير بشوية. حطي قرعه وبداي يدي تهرب. يا شتي. ما بالك يا ريم ما تشوفش البيض تقعد عليه. لا وين البيض؟ راني بعيدة راني بعيدة. اول بيض صاي قاعد ارتاح. هيا بقاي هكا خطره خطره وديري كيما درتي دروك الزيت. دروك هكا زيت؟ واه دروك تاني زيدي هكا. ونقعد نخلط ولا نحبس كي؟ لا خلطي خلطي. هيا حطي تاني غير كيما درتي هكا، كل خطره ديري شوية وبقاي غير تحركي. او تقعدي بالك نص ساعة ولا وانتي هكا. راهي 7:05، حنا نقولوا 7:05، قلت لها راهي 5:05. صافي حنا نديرو زعما بديت 5، بديت نخلط 5 باش نشوف هكا à peu près شحال. تباني كي شي واقفة. ريم علاش راكي مخسره روحك بهاك la poste؟ La poste la poste راني في الكراج. يعطيك الصحة، ربي يدوم المحبة بيناتكم، امين. نزيد ماما؟ ولا حتى نقعد نخلط هكا ومن بعد نزيد. واش راكي طيبي لايول يا عمري؟ بالك تغلطي في الجهة تاكلك عزوجتك. لو كان درتي بال batteur يجي بال batteur عمرها هي اللي دارتها بال batteur، ما لايول يديروه غير باليدين. بصح شوفي هذه كي شغل كي نقول لك يمكن كاين بزاف ناس ما عندهمش ال batteur بصح عندهم هذا اليد، فهمتي؟ Après je sais pas، انا عمري ولا اول مرة راني ندير فيه. عاد ما كان عندها المهرز تاعو تاع الشباب تاع لوح، لا جاي كي الطين كي نهود نحوسو عليه، نحوس عليه في البلاد، نجيب لك واحد ليك واحد ليا، وراني باغي نجيب تاع الزفيطي. هذوك اللي جوها التطوان، اللي يجو كبير تاع الزفيطي قدها كيما تاع سامية هذاك واجبته جديد سامية. كيف راني باغي خاطر راه في خاطري الزفيطي. جيتي كي الاتراك، سلمك عمري سلمك سلمك. بصح واه وحده قالت لي نسيتي الفيلتر، ولفتوني بالفيلتر، جيتكم هاك في قلتي هاك لا فيلتر لا والو. صاري لها كيما المايونيز يمكن، واه كيما هكا بصح هي فيها الثوم بزاف. هاي قالت لك واه كيما فيها الثوم بزاف ما تصلحش بال batteur، قالت لك ما تجيش بال batteur، بالك مين فيها الثوم بزاف ما تجيش بال batteur. ما نعرف انا في الحق عمري ما سيتها بال batteur، ما قلتش. وفي وقت نصارى مي كانت ما ديرة وكاع ما كانوش كاع حاجة بال batteur وكاع ما كاش. عندك تكملي ريم قد قد عليك تقعد عليهم عزوجتك. لا ولا قاعدة عليه ما عليه والو. كي تشوفي التركية تعجبني كي تكوني مع عزوجتك. سلمك حبيبتي ربي يخليك بيبيشه بالصحة والراحة. يسلمك ابراهيم، ميرسي. ريحه الثوم راهي تفحفح. كنت ريحه الثوم. بصح روحوا نقول لكم اليد تضر. ربي يحفظها عزوجتك ويخليها، راكي تهبلي. مسلمك سلمك بنتي سلمك ربي يخليك. نقدروا نديروا بال batteur؟ قولينا ما فهمتش عمري الكلمة التالية ما فهمتهاش. وشنو الاولى ريم؟ وشنو لايولي ريم؟ شوفي هذا لايولي ديري معاه الخضرة مغليه ولا مفوره ولا فهمتي، ديري معاه الخضرة، ما تاكليش اللحم غير هو، وديريه مع الخضرة. ديري خضرة وحدها، ديري فيها شوية تاع الملح شوية تاع فلفل الكحل، ايوا كيما حنا نقولوا تغمسي، ترفدي ياكلوها بزاف الكوار لايولي. تغمسي في اللايولي تاعك وتلاخري. انا نرفد مغرف كبيرة، نرفد الخضرة في طبسيه، نرفد مغرف كبيرة نديرها، نخلط بكاع الخضرة وناكلها، فهمتي؟ وهذا لايولي مليح، الخضرة مليح في المشتى. في المشتى تكوني مطيبه فطورك ولا مطيبه حشاك ولا سباكيتي ولا لوبيا ولا عدس ولا، وديريه تاني هو تاني لا بغات تغمسي به غير بالكسرة وتاكلي. مليح يحمي الصدر هو في المشتى. ومن التوم. مليح في المشتى هو. انا بغيت نور تاكله ما عجبهاش، جاها حار. مين حار الدراري كاع ما يبغوش. في الحق عمرنا لا درناه في دارنا كيما هو نديره لماما. تاني ما كاش قليل، قلت لك اللي ما عرفوش. انا جيت عندك هنايا تعلمتها، دقتها عمري ولا درتها اول مره. كان بابا كان في خاطره من كنت في مارسيل مسكين، جاب لي هو، جاب لي اليد وكاع، وخفت ما يخرجليش. تاني بنات بدرة قاس عليا مامي مامي ديري لنا لايولي وعلام يبغوه. نزيد الزيت كيما قلت لك، كيما راكي ديري خطا خطا وديري شوية، خطا خطا وديري شوية يطلع صاي. كنت سمعوا النوشيرات. خاطياتك كيما المايونيز غير فيه الثوم. قالت كوا كيفاه؟ واه واه حواجبك راهم جايينك، راه سلمك عمر. عمري ديري بافيغيات نوحوس على الوصفة في اليوتيوب، شراكي ديري باغية نحوس على، لا ديريها هنا على تحوسي على اليوتيوب، راني شو دارتها اليوتيوب اول مرة راني سجلت فيها حبيبتي. ديريها هنا، انا قلت لك شو ديري، قلت لك عزيزتي شو ديري هاكا حتى تطلع لك. حرمت عليه الجافاني. واه البارح ولا البارح ولا طيب البارح ولا لا البارح راح له البارح. ما حتى البارح، البارح كنا برا. انا لو كان نولي نعرف هكا يخرج لي نولي نديره. ياك تولي توال فيه واه تولي ديريه. نولي مشتا ان شاء الله الجاية وواحد خاطر تبقاي ديري. هذا ما تعرفوا نقدروا نديروه بال batteur. قالت لك ما يجيش بال batteur. لا ما نقولكش بحال ما يجيكش ولا بالك يجيك. انا قلت لك عمرنا ما درناه بال batteur، بصح تبغي تسييه سييه وعلاه لا بالك. ها قالت لك بالك يجي، قالت لك انا عمري ولا درتها بال batteur. انا باغي ندير هكا à l'ancienne. تنجربوه ثاني بال batteur ونقولوا لك الصبري تنجربوه يكمل كاع ومن على يومين نعاودوه. وزدت تعطيني الوصفة راس تاع توم، قطعية كل فلق تاع توم قطعية بين زوج، قلعي له العرق، العرق هذا العرق قالت لك قلعيه باش ما يفسدلكش l'aïoli. راس تاع توم رابيته، قعدت ندق فيه بهذا، ومن بعد زدت عليه 3 تاع صفار البيض، البياض البيض ما نستعملهش غير صفار البيض. ايوا ونقعد نخلط كيما هكا، تخلطيه من جهة واحدة ما لازمش تبدلي. وقرعه تاع زيت كيما هكا راني درت لها ثقبه. هيا وتقعدي تزيدي غير بشوية حتى انا نتعلم معاك اختي، هاكي تشوفي راني نتعلم فيه عمري ولا درته. وتقعدي ديري كيما هكا حتى يطلع لك. وخلي الخضرة عندك، البطاطا، الزروديه، شوفلور، كلشي كاع الخضرة اللي عندك اللي تبغي ياكلوها وليداتك، غليها في الماء ولا فوريها ولا ايوا حطي لهم في الطبسي وديري لهم هذه هكا معاها يغمسوا فيها، فهمتي؟ وكاع ما يبغوش الخضرة، حط الفطور اللي تكوني دايرته ديري بالكسرة. انا قلت لهم خلوا ال batteur على جهة، قضية انتقام. واش راكي غير تخلطي ندير ف l'aïoli عمري. بروحها بدا يتقال. ها وصايد مين يبقى الزيت يطلع فيه. ثاني الزيت ما يبغيش تفرغي بزاف، صافي تساع فيه. ها والزيت ثاني ماشي ما يلقش تفرغي فيه بزاف. قلت لك ما ديريش الزيت بزاف، راكي تسمعي سيداتي. غير كيما هكا كيما راهي شوية ملح، واه نسيته الملح ثاني، ديري شوية ملح نسيته، ديري غير بالفتاته وساع فيه. حرزي تخلطي ديري هاك، ما ديريش من هنا. وحرزي ماشي الا غلطتي راح. اليد صغيرة ثاني، ما كون يد كبيرة علامه. ياه. والله. مادام كبيرة يخوف ولا شاف؟ ماشي ما تنضريش بزاف. لا normal، هو كي يعيي بصح يعيي، بصح بالك لو كان يد كبيرة انا نغبن، ما نعرفش ندير باليد الكبيره. اه والله. يدي وجعتني في بلاصتك. يجيب زيت زيتون وحده تسقسي فيه بالك والله البنه. قالت لك بالك هي زعما ما دارتهاش بزيت زيتون بصح بالك. جربي قولي لنا بصح فيه زيت زيتون فيه بنه بصح مليح للدواء. اللي ما عندهاش هاد المطرق دير فرشيطه وفيها طرف نتاع بطاطا. واه واه نيشان ما كانت تدير هكا تاني. الله يعطيك الصحة، ها هي دبرت عليك. واه واه هاي قالت لك امها الله يرحمها كانت تديرها. الله يعطيك الصحة، شفتوا les astuces اللي ما عندهاش اليد. قالت لك فرشيطه وديري morceau تاع بطاطا. نيشان واه يعطيك الصحة والله. وهذيك الطرف تاع البطاطا عاد غليها وحطيها ياكلوها وليداتك. ريحه الثومه هي تغير. La recette s'il vous plaît. هاني قلتها عزيزتي، dans tous les cas راح نخلي لك ال live. هاني قلتها deux fois، نخاف نعاود la recette نغلط في الدورة. نغلط في الدورة راح لا يولي. انت راكي قايمة الشيطان شيطان. واش كتقولي هذا الزيت غادي ديريه كاع؟ لا ماشي كاع، ما ديريش كاع. حتى كي تشوفيه يطلع لك حبسي. واه كي تشوفيه يطلع حبسي، ديريش كاع الزيت. صح دوك تشوفي قرعه تاع يوطرو، دوك تشوفي شحال دير لك. على دي قلت لك قرعه تاع يوطرو وتتقبيها من الفوق باش تقعد تقطر. ما تحليش ال bouchon باش ما تنفرعلكش في شوفي هذه قرعه جديدة جبتها هي تقبناها من الفوق، فهمتي؟ ولا عندها قرعه كبيرة تاع 5 لتر ولا تاع 3 لتر وتعمر في تاع les sauces هذوك اللي رانا نشروهم فيهم les sauces. واه صحيح تغلبها parce que كنت ندير في سمي لي كي سموه اللي نديرو في رمضان، ماشي سبع قاضي، الخزلابيه طاف كي يفرح. هو parce que فيه كي الجلدة لداخل كي ديري هكا يفرح. ما تعبزيش بزاف. لا بصح يبيعوا هذوك القرع تاع فينيغريت وكاع في لوكلير، يبيعوا غير ب les centimes ولا ايوا. هي قرعه تاع فينيغريت هكا عمري فيها. شري قرعه تاع زيت هكا وصاي، ماشي غالية، ديريها واللي يبقى لك طيبي بيه. ايوا نجبدو خلطو بالمغرف تاع اللوح نجمو. هيا قالت لك وحده تقدر دير بالمغرف تاع اللوح. بصح بالفرشيطه و morceau تاع بطاطا خير، بان لي خير. لا حبه بطاطا وفرشيطه. هو اللي ما عندهاش المطرق تاع اللوح تقدري ديري بالفرشيطه وبطاطا. دوك نكمل البنات ونوريكم شنو شريت. شريت واحد حاشاكم واحد الشانقله تعرفوا كي شابه تاع البحر، عجبتني نوريها، عجبتني هذه الوصفة. سموها العرقه. ما نعرف. لا حنا نعرفوه غير l'aïoli. يمكن بالك في كاش بلاصة يقولوا لها العرق ولا. لا يقولوا. انا عندي عزوجتي تعلمت عمري ولا درتها. ريم راكي كيما غاجر جواريني غاجر بصح انا سملاح. يتفرجوني جواريني. ياه ما يفهموش يتفرجوني. بصح واحد الخطرة جارتي جات تسقسيتني، قالت لي نسقسيك l'installation تاعك كي دايرة تاع ال machine à laver، parce que تتفرجني هي normalement machine à laver الفوق ماشي تحت. صح. واللي كان ساكن قبل لي هو اللي دايرها. فيها دايرها تم. واه قالتها لنا نهار اللي مزيان. جينا visiter السكنة، قالتها لنا، قالت لي انا عندي الفوق مغبونه. بصح ضيق. واه قالت لي مغبونه، قالت لي تحت، قلت لها روحي عندي وشوفي، قالت دايما تقول لي دوك نجي وما تجيش، قلت لها تحشم. تفرجني نهار اللي جاني الوجع وكاع. ياه النهار الاول ها مسكينه تعرفي هي وصاحبتها كانت تكون غير تمام جهتنا. عرفتك كي واه جات سقساتني قالت لي ما بغاش يخرج ال bébé، قلت لها ما بغاش، كنت مازال ما ولدت. سلمي على زوجتك ريما، مسلمة عليك ماما اسماء. يسلمك اسماء بنتي، هنا ثاني كاع مسلمة عليكم. هادي مايونيز لا لا يولي عمري مطرقه تاع المهراس تاع اللوح. واه تاع اللوح. كاين ثاني اللي عندهم رجالتهم ثاني راجلها menuisier ولا ينجم يصنع لها ثاني هكا مطرق. واه ها صح ينبيعوا هادو المهارس في البلاد وكاع. كاينين كاينين. حبسي ارتاحي شوية لا نكملها خير، نكملها ضربه واحدة باش ندير لكم القلب نوضوا ديروا معايا. لا يولي يسمعها راه الرجال يحسبها كاش النادي تاع الفوت. ها ريم الجزائر صنفت المرتبة الاولى عربيا في الطبخ، ما شاء الله تبارك الرحمن. ربي ان شاء الله يخلي لنا بلادنا غير في العلالي ما شاء الله، وكنحصوا لها في الطياب البنات ما كاش كيفاه والله. لا كل quoi que ce soit نساء ولا رجال ما شاء الله راهم عندنا تاني في البلاد الله يبارك. déjà غير في هذيك القناة تاع سميرة تيفي شفتوا الرجال يطيبوا ما شاء الله، يطيبوا رجال يطيبوا خير من النساء. ça fait plaisir حبيبتي، فخورة بكوني جزائرية. سلام ريم، هذا وين جيت شاكي طيب. لا يولي عمري مرحبا بك. والله غرت العشية نروح نجيب عزوجتي، روحي جيبي لها وديري لها لا يولي. روحي روحي بنتي روحي روحي جيبي عزوجتك ديري لها لايولي، قلشيها حطيها قدامها باش تعرف بلي هذيك لايولي يدها ضريتي عليها باش تاكل وتترحم عليك. حنبوكي حبيبتي مانيش باغية نهضر على الناس، الله يسهل على كل انسان عزيزتي، يرحم والديك اختي، الله يسهل على كل انسان. دقي المهراس دقي. السلام عليكم. سلام. واش وصفه اللي ديري فيها لايولي حبيبتي ام راسيم؟ لايولي تغلي الخضرة ولا طيبيها في الماء وتاكليها معاه. صايب داوي دابز على كل. سيري ديري pipi. روح نعطيك روح نعطيك. شتي بلا la couche قدها راهي تبان كي القطة. هايدي ها هما ما مسمينها مسكين. هذه قصة. عاودي وي شربت لا مشيت بان صغيرة. شربت. خليك لي قداه. عاودي شتي دايرة فيها. ها صح ديري coucou طاطا ديري نشوفوك شربت. قولي لها قولي coucou طاطا يا قولي لها. راه ملبس لها سروال بالمقلوب. بالعاني هكا تغير فيها. شي يدابزو عليه. لا يولي اسم équipe تاع سله سله. والله عندك ضحكه تاع المعزه. شكرا على التنمر. راكي شباب سلمك عمري. ادعوا لها تربح. شكون هذا؟ تريح شكون؟ هيا لعبي بنتي. ماشي كيما هكا مانيش غلطه ولا؟ راكي مليحة ديري زيدي هكا كان يدير لك انت كي ديري. واه واه مازال مازال غير بشوية ولا يطلع. حبسي واه ديري غير شوية وحبسي و... بلعي بلعي نور الباب بلعي، soit تخرجي soit تقعدي. Ferme la porte خفي، ferme la porte. خرجي سيرين. هي روحي معاها. خليها تروح معاك غير بشوية. ما نعرفهمش ريم هذا شوالا. l'aïoli تاكليه مع الخضره، الخضرة مغليه مغليه. ديك القرزي اللي عندي. سلام، انا نضربها بال batteur تاع اليد تقتل. اليوم تباني تصادي بدراعك. لا normal. لا لا البنات ما تقولوش هكا، ما تقولوش هكا، تبقى بنت بلادي البنات، ما تقولوش هكا، عيب والله عيب. قولي لزوجتك الا بغات تدخل عزايجتنا يقراو عندها. الله يبارك عليها. فاطمة قالت لك تجيب لك العزايج يقراو عندك. علميهم برك يكونوا cool مع الكناين. شنقول كيما انا على حساب قلبي ما نهلكش كاع الكنه. عاقلة انا كنتي نديرها بنتي ماشي كنتي. هضرة عزوزتك. والله يهدينا ان شاء الله، الله يهدينا لبعضنا بعض ان شاء الله. هذا ما نقول. ما القباحه وكاع هذه كاع ماشي مليحة. وسهلة القباحه سهلة. ماشي مليحة لا على العجوز ولا على الكنه، ماشي مليحة. خاطش علاه درك من تجيبي بنت الناس لدارك لولدك وكاع صاي راهي منكم. درك وتزيد تولد وتزيد تولي كبده، ماشي تولي كبده، تولي بنت من بناتك. ماشي مليح الواحد يفرز ولا الا عندها بنات ولا تفرزها على البنات. هذيك كنا وما تجيش كي بناتي ولا لا، هذيك راهي تاني منكم. الله يهدينا بنتي، هذا ما نقولوا، الله يهدينا. عندكم سخانه ولا حنا نو راهي تسمك باش تسمعي؟ راني في الكراج. راهي امتحان اليوم، الله ينجح وليداتنا يا ربي. يا ربي ان شاء الله ينجحهم يا رب، الله يفرحهم مساكين. ان شاء الله ربي يفرحهم ان شاء الله، يوفقكم وليداتكم. كل ام تبغي ولادها ناجحين، تبغيهم قاريين وتبغيهم واصلين. والله ربي يوفقهم لكم ان شاء الله. ديري زيت وخطرات ننسى. ننسى بلي لازم نزيد الزيت. بصح اختي الحية صعيبة وبنينه في البنه بنينه. كراعي تنملوا مانيش نحس. انا ما عندكش نقعد هكا مربع. كنت تقعدي كراحه كراحه. عبدي ولا درت له كراحه كراحه قارعي بعد. يكتب لي الرئيس direct. الله يبارك، الله يعطيها حجه ان شاء الله يا ربي. امين يا ربي، ما فمك ربي ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، راني متمنيه هذيك البلاصة نوصلها ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. بصح الا درتي رحتي للحج صايب شرطي الله يباتك. راكي صاي راكي باين توبي. لا حواجه خايتي وانا شاري دايرة غير portable. ما تنساش تفرجي او كي تتفرجي على كاش عفسه ولا هو تتسمى معصية كاش تتفرجي فيها. صح ولا راكي لا بغات عليك انت. هاو لا بغات عليا انا، هو انا الثاني الاخر. واه انا تاني وفمي ماشي ليا. او راهي معصية. شحال العمرة هنا ولا الحج ولا منها؟ مش عارفه خالتي 2000 ولا 1500 ولا من عمره منها؟ واه تروحي خلاص عليك من البلاد غالية. تروحي؟ نقول لك قادر كي دير وكي دير. ما نعرف بصح توبيه. الزرقاء التوبة نصوحة. والله لا كي باغي تروحي قولي بابا يخلص عليك وانا خلص عليك، هو يخلص على روحه، خلص عليك راه خلص على عزوجتي. والله قولي له قولي له. تنقول له نشوف تنقول ولا قول له انت خلص على روحك وانا ريم تخلص عليك. ايوا مرسلك روحي جيبي عمر، ادعي ربي تما ادعي. ندعي ان شاء الله، ندعي لكم كاع. ادعي لي كثري لي كثري. كثري ولا تروحي تدعي لي، تدعي انت حد تدعي لي غير ليا. صح على شرط. قول ما تاكليش الكسرة ونقصي الكسرة بزاف. شنو ناكل كسره؟ ما تاكليش الكسرة. كانت الزرقاء تاكل كسره بزاف. قولي ليش خاصني الكسرة؟ هو انا نموت على الكسرة، حاولت ناكل جوع عشان نضرب كسره الشيرات. واش خاصني الكسرة؟ تبانه تاع كسره نكملها غير وحدي. وبصح والله عندك ناكل بزاف الكسرة. ما شفتكش انا. تاكلي كسره. يا الكسرة تعرفي شنو نضرب كسره؟ حي زيت الزيت. انت تجيك بحال تاكلي بزاف. يا روحي روحي يا الناس فين، قولي لبابا، قولي لها على العمره. يا روحي انت وياها، انا خلصها عليك. هي وروحي انت، وكي تجي ان شاء الله ندير لك الفيشطه. ان شاء الله يا رب. تلقايني قالع لك هنايا بالكاطويات. إن شاء أو بصح نجيب قرقابو. هنا فرنسا. نجيب قرقابو هنا عند الباب وكتب لي ودنيك، معليش حتى تدخلي في la piste تنساي العمره. ها بالك كي تعرفي انك تكون في العمرة وكاع الحياة خاصك ما تبلعي ودنيك تنساي قرقابو. خليني غير انا نلم في المعاصي بزاف. هي حكا شي يديروا في العمرة، يديروا الطعام بالعسل وكاع. والله راني منيتي ماما. ان شاء الله ربي يكمل ان شاء الله. قولي قولي بابا، قولي والله الا خلصت عليك. قولي نرسل لعزوجتي للعمرة تدعي لي ربي. ها نرسل لعزوجتي تروح هي الاولى ومن بعد نخلص على ماما نروح ثاني للعمرة ان شاء الله. ان شاء الله ديرهم بال tour ان شاء الله. اختي بصح نتوما سحالف تبدا باماتكم. تبداو باماتكم نتوما. بدي بعزوجتك مسكينه، حاوجي جابت لك اضبع، جابت لك سبع، جابت لك سبع. ها بداي بيها ايوا، ومن بعد امك ما تزعفش منك معليش. من بعد نقولها من بعد خلص عليك بركي ما مقلقة. ها اختي هيا من بعد قولوا لي شي لازم يديروا كاع باش نوجد انا الطعام وكاع، وكنا نبغي فيشطات. والله لا غيرتني خالتي نهار اللي راحت العمرة وكاع، ولا تمنيت هكا ثاني وكاع. ويا تجيبي معاك الماء زمزم وكاع ويجوا عندك هنايا ونعطيهم الماء زمزم وكاع. كي غاية شي ها والله علامة راني نتخيل فيها. نعرضكم شياتي الا نتوما هنا نعرضكم. جو هنايا نديروا الفيشطه، جو تعاونوني. وحده قالت لي 88 مليون de l'Algérie ريم. 88 مليون صافي. شحال ب l'euro؟ شحال ب l'euro؟ بدي بميمتك. لا ها هي تاني وميتي، ها هي تاني وميتي. نبدا بعزوجتي لانه عزوجتي راهي مريضه فهمتي. انا ماما ماهيش مريضه الحمد لله. نبدا بها هي الاولى ومن بعد ان شاء الله ماما. دركا ما يروحوش العمرة راهو قرب الحج. درك قالت ما كاش العمرة. انا ما نعرفش البنات والله ما نعرف. نيشان نيشان واه ما نعرفش نيشان، خاطش الحج مع العيد الكبير وكاع يصير الحجاج كاع تما. اي حقا يذبحوا كاع تما. واه نيشان يتقارعوا وقيل نبدل ال position الصبر. معليش نقدر نحطها ما علي والو، كون نحطها هكا واه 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 ما يفسدش ولا هكا راني. الصبر الصبر. ولا عريت عليكم اليوم. يا اما خيي قلت لك انا ما نعطيكش مربعه، ما نعطيكش ندير مربعه. الصبر هاك بدلت ال position هاكا وتعيا. زوجتك راهي في البلاد الخير تخلص على روحها. ايو كاع عندها الملاير وكنتها بغا تخلص عليها. شراه دارك اخيتي، شراه دارك. هم يا اخي يا بنتي، قلت لك اعطيني انت دراهم، ولا قلت لك جبتي من جيب راجلك، ولا قلت لك جبتي من جيب بوك، ولا ديري بنتي. شتي ماما غير نحزوك تبرد تبرد يانا. وجيو ليا كيما هكا ومن بعد قولوا لي على انا ما عنديش الزهر وعزوجتي ما تبغينيش وكاع. خالتي ما فيها والو. ها صحة ربي يعاودها لك اختي، ديريها غاية في راسك، كونك مليحة برك. العمرة 40 مليون، 40 مليون شحال؟ 2000 اورو ماشي بزاف. والحج 85 4500 هكا. كل واحد يعطيك غير العمرة بزاف عليه. ديري لها نقافات يا اختي. شيخي ما يبغيش نقافات وكاع، والله حاوزنا انا وياه. شيخي ما يدير لها النقافات، طلعها في النقافات وكاع. ها هو دينا البلاد معاك، ما تروحيش، اقعدي غير في الدار، ما تروحيش معنا نهار اللي طهروك، روحي معنا غير la salle. هاكي قاعدة وحدك هنايا، مش عارفه شو بغيتي تقعدي ديري وحدك هنايا. هيا قولي واه، قولي واه. والله تودي معانا. مش عارفه انا البلاد كي راهي تبان راكي ثقيلة عليها. واه 4000 اورو. ربي يخليه ليها وربي يخليها. امين حبيبتي. كور تقول قزانه الله يبارك، تعرفوا كاع القزازين كيفاش يديروا كاع كوساجات. كيفاش ندير باش نشارككم portage؟ بغيت نقول partage. اللي عندها اعلى نسبه partage عزيزتي، كومونتيرات وال j'aime، هي اللي تربح معنا عزيزتي. راح يكونوا ثلاثة رابحات معنا. ريم، لايولي نديروها في الشتاء باش نسخنوا. واه هي تاع المشتى، واه هي تاع المشتى اختي. حنا نديروها في الصيف باش نقصوا، باش تسخني ويدوب الشحم. خيتي شاعر رينا كي مريين كي مربين حسادات قعدت ريم، ما ديريش عليهم. لا والله ما دير عليها، هي خرجت كاين في قلبها وانا خرجت كاين في قلبي. والله ما دير عليهم، والله ما ندير. هما شوفوا les immigrés داين كشغل مضرب اللي كاع عندهم دراهم وبخير عليهم، فهمتي؟ ما فهمتش علاه داين كاع ليهم نظره كيما هكا، ماهمش كاع بخير عليهم، ماهمش كاع عندهم الدراهم. ولا كاع عندهم الدراهم. صح قولوا لي نتوما والديكم، زعما نهضر على الناس اللي عندها وبخير عليها. بوك نقولوا عنده دراهم وبخير عليه، ما تكبريش بوك. امك عندها الدراهم وبخير عليها، ما تبغيش تكبري بامك. قال لك لا بغا يكون عندهم الدراهم يكون عندهم، بصح يفرحوا كي تتفكريهم ب les cadeaux، تفكريهم بعفسه، فهمتي؟ وماشي مليح الواحد يفرز. كيما ديري لعايلتك ديري تاني la belle-famille تاعك. ربي يحفظكم الله يسلمك حبيبتي. مومولات لي نسيتي الملح؟ لا درت في الاول الملح، درنا ها هو الملح هنا هكا راه يطلع. ماما ما شفتهاش كاع زاد تطلع. واه ديري الزيت، ديري. نزيد؟ ديري واخا تختاروا وديري الزيت. شحال لازم بين حاجة وحاجه باش ندير الزيت؟ كيما هكا ندور، كيما دروك هكا عليك كي تدوري دروك هكا، كي تدوري هكا زيدي ثاني شوية. شوفي مين راهي يتقل، راهي الاخرى تدور لك هاك غير كيما هكا. مادام كديري الزيت مادام هو يطلع كيما هكا ونزيد. واه شد لك الزلافه؟ لا قلعت عليا عزوجتي البياض البيض، تزيد تشدي لي الزلافه وتقول لك واه كنا تاع غلايوني ما سلكتهاش. عزوجتك ما عندها حتى حد في البلاد، عائلتها كاع هنا، ما بالنا عائلتها كاع هنا، هما كاع هنايا عائلتهم. يحي مزيانه واسيتي، غير زيدي كملي ما نعرف، زيدي كملي زيدي. لا ما دورتيش كاع كاملة، دوره كاملة. عي عليا رايولي راح لي راح. لا ما دورتيش دوره كاملة، لا. عي عليا رايولي تاع يا ربي ما يكونش راح، يا ربي ما يكونش راح، يا ربي ما يكونش راح. ما درتيش دوره كاملة وقيله. لا لازم دوره كاملة وقيله. او لا ما نزيدش نقرا التعاليق، التعليقات قالت لي دايرة ما تقوليش التعاليق. ما نزيدش نقرا التعليقات، تلفتوا لي الراي والصحة حركت. حوجي على هذا الله يولي. القعدة وقعد تاعك ماهيش هكا يا كيفاش يقعدوا له، ماشي بحال هكا. تنضري نبدل نعاود نجمع، نضري هكا. شتي نضريتي لا ما طلعش بال batteur، ما نعرف كنت عزوجتي عمرها لا درتها بال batteur، راني ندير كيفها. ديري زيد ديري. شتو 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 غلطت في الدورة. راه يبدا يطلع شوية. يا زعما طلع لي تشوفي ال moral واقيلا هود. Ça sert à quoi هذا؟ Ça se mange. الصبر عجبتني على دي عصبت. الصبر كنت نقرا في التعليق تاعكم. ها اختي وقريب ندير دوره كاملة بالمقلوب. الصبر كنت غادي نتوخط والله يا ولي. راك رايحو؟ اي صح الله يعاونك. تاكل الله يا ولي؟ واه شي تقليه راح يروح في النوب ال vélo؟ لا غدا l'auto ما عرفت على بالي يروح في ال vélo. الصبر ونبدل قعدت عييت. الصبر عريت عليكم اليوم. ايوا ترجع تربع. قلت لك راكي ركزي معاها. راني مركزه صاي، راني نركز. ها بصح هذا على بالك كي ديريه عزيز. عزيز تاني مولي يعيي. واو دير ثاني دير. نزيد. سي راني من ساعة هنا ام هيثم بدلتها معاهم. شاه où sont les pommes de terre؟ Les pommes de terre. Les pommes de terre. عندها زيت تفقعد وانتم تكبوه فيه في القرعة. شاه هو الوصفة بالزيت وبزغاريته. دير هو الوصفة تجي بالزيت وني تاقبه القرعة، ولازم تثقبي القرعة كيما هكا باش ما تغلبكش الزيت. باين راهي القطرة عندكم هربتوا القرعة. ويا طعم من وين ما سمعتش القطرة مساكين كاع بالكم البنات، والله هاك خطره تضروا الناس بكلامكم والله العظيم. كاين بزاف ناس في البلاد مساكين ديارهم عندهم القطرة. ماشي مليح البنات، ماشي مليح كيما هكا. اليوم كي كاينه وحده مسكينه ماهيش باغية نروحها القطرة، واحد فينا ما يبغيش القطرة في داره شيرات. كاع الناس تبغي هانيه وكاع الناس تبغي هكا، عندها الفيلات وعندها وشكون ما يبغيش ياخذ فيلا ما في البلاد تقولي لهم لا. كاع الناس البنات ما تضروش بكلامكم، الفقر ماهوش عيب، بصح الفقير ما بغاش نروحه باش يكون فقير. فقير ماذا به يكونوا عنده دراهم سيداتي، والله ما مليح. انت بالك قلتيها غير بزعاقه، بصح والله لا كاين الناس ينضروا بكلامك. les boîtes كيما نتاعي، les boîtes les boîtes بالك ال boîte l'aïoli اصفر البيض، واليوم وطلعيه بالزيت. l'aïoli اصفر البيض واو الثوم. ما كنتش قاعد تقري كتبتي والله ما شفت ام اسلام راهي تقال. ها صاي طبي وليخ. والله لا قلتوا لي البنات خطره اللي فاتت هاني درت لكم ال live، درتها معاكم اول مرة نديره البنات، مانيش موالفه نديره. ضربتني انكرام. شحال تقعدي هكا؟ شوفي هي normalement قالت لي زوجتي غير تخلطي كيما هكا زيدي، انا راني نخلط غاية زعما ونزيد. هي غير كيما هكا قالت لك غير تخلك الزيت خطره الاولى زيدي، كي فاهمه؟ ولا نقول لك ماما هاكي تيكوبي لي الزيت، انا خلطت تيكوبي لي هكا. ها؟ حطيتهم تما فوق ال تما حوس، سوا فوق الطابله سوا في ال راكم تشوفوا راهي دير في الزيت ولا راني انا غير شعرها هكا شوف. خلط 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 خرجي الغدايه، تخرجي غدايه العرب هنا. تعرفوا كي بدات تتقى صباحتي رامي صادر. اه يطلع انتي مع سكر وعزوجتك نيبه نيبه، ما فهمتش. يدي راهي تزلج، قاعد شو مسحي يديك، هاتو نخلط هكا نمسح يدي، يدي تزلج. العيني بغيت نريح. سلام غادي ناكل اللحم واقي. والله راني في رايي كلي، راني في رايي كلي شيرات. ديريش روحك دوري غير وحده وحده، ماشي والله دوري بحال زعما هكا تاع la frime. دوري واه دوري، ماشي بحال تفورسي على روحك. تاع la frime قالت لي عزوجتي غير وحده وحده. هكذا كيما هكا ما هو لا هو. هاي تقطر بالشعره، كنت تشوفوا البنات هذه شعره ماهيش بزاف. يندي ضغطنا يا اللي بغا الشبح ما يقول اه. من اليوم ما تزيدوش تاكلوا لايولي تاع العام الجاي حتى نتلف كي يصنعوه. ومع راه يزليجي. ربي يحفظك كريم ومران تاع الدار، ربي يخليك ام الاسلام. لايولي كيما ما ثقيلة وفيه الثوم بزاف حار، واه هو بصح والله يا اختي مي بدا يتقال عياني. مرحبا بك في تلمسان، يعزك الزينة يعزك ان شاء الله، ربي يخليك ان شاء الله يا رب. ما رانيش قادرة نعبر لساني كليته. هاي واش انو غادي عندك الله. كيولي يطرطق مني يطلع. بصح هو يطرطق ويدي هو راه يطرطق ويدي راه يطرطق وقلبي يطرطق وصوالح كاع الشعب يطرطق. راه يزليجي، راكم تشوفوا البول وحده راه يهرب. بديت تشوفي هكا داك اللي في يدك لا راه ها شتي راه واجد. شاني شاطرة ماشي يطيح، شفتي كيما لازم هكا ما يطيحش. بصح البول راه يزليجي بالزيت. ها الزيت مع يدك تاني تكون زيته ما تنقطعش. خاصني نغسلها ونجي نشد كون درتيه في ال batteur اللي مقرونة ما ينجحلهاش. لا اللي مقرونة قلت لك اللي مقرونة ما ينجح. انا مقرونة والله لا مقرونة بصح خرج خرج. صغرتوني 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 يا البنات، صغرت خرج في العيوني صغرتوني يا البنات. نزيدو صايب بزاف عليك من عييتي بزاف صايب. معليش معليش خنخرج غدايد هنا الا بغيت تزيد نطيبوا لي ما تحشميش. انا بزاف عليك لا ياه والله. هلو خير وقطعتو هنايا وخليتو الصاله وحدها وانا اللي خارج. هاي صاي والله كملنا صاي. بغيت تروح في النوم؟ نخرج وانا ما نقعدش انا. صاي كملنا كملنا. صاي خلي محلول خلي. صاي كملنا. ها وين لايولي البنات، هانا بارطاجينا الوصفة. شوفي كي تبدي هكا ويقعد هكا لاصق صاي. هيا ما شاء الله تساجي. خرجت لايولي ونخلو الخضرة. دوك اللي مقصح على بابا نقول له درت عزوتي غادي تعميكم بصبعتي دخلتكم. غادي راه نقول له فيديو درت لايولي خليتها في ديك الحطه. هاكي شاطرة. عطوني كنت انا وسحبتهم. ها وخلي قلعي هادي ومسحي هادي. شاي لا حوجي قال لكم كولوا كولوا الوصفة. لايولي. لايولي هادي. وريها لهم. ها هو لايولي. دم هريم كنت الزرقاء. كان شاطرة. نقول هادشي خير هنا كون نخرج نخبط لكم زغريته على هذا اللايولي. بصح شنو نقول لك، هذا يختبر الصبر على بالك ماما. هاو هادي شوفي الا راكي باغية تزوجي ولدك. لقيتي الكنه اعطيها الله يولي. والله العظيم لا يدي طابت، يدي طابت. درك شفتي كي هذه هي. واه ساهل. ها. والله لا ساهل. شحال درتي فيه؟ même pas قيله نص ساعة. تبرد. ها 49 دقيقة. صح. واه. ها هذيك هي. من 5 راهي 49، 49 دقيقة تاع الله يولي. bon البنات انا غادي نوض، parce que غادي نوض غادي نتعرى لكم، مانيش طايقة نمشي. غادي نوض نغسل ديداتي راهم غير حتى الثوم، ونعاودو نرجعو نوريكم ششريت. نجرب واحد ال rouge à lèvres بغيت نسييه. صح هيا موت عليكم. باين معمره شعر، معليش اختي ياكلوا هما، ماني جارة ذلك اللي كنتي موتعي. ايا من بعد البنات. هيا راه يديا في يدي، اعطي ماما، اعطيها.